واش؟ هاني جبت لك الفاتورات باه تسيني اليوم. هاي اولتها، هاي تنظر. تاع واش هذه؟ هذه فاتوره هاي، شوفها شوفها مليح باه راني نشوف نتاعش هذه، راني نسقسي فيك. ايه، هذه تاع القرط اللي جبناها للهوايش. ما تقوليش الهوايش، قداه ال résultat نتاعها، قداه المبلغ؟ يا هاي 22 مليون و500. 22 مليون كل قرط ولا؟ لا، فيها خدامين و transport و خدامين و transport، هذه كل ما تلحقش 200 الف. هاي تاع الخدامين اللي بعثناهم détachement mission معاك. خليني من détachement هذه وحدها، وهذه اعطيني على اهدر لي على قضية القرط، انا نحوس نفهم هنا. هاي ثم السومه تاعها، ها 22 مليون و500. 22 مليون وكل راحت قرط. ايه. وجاي معني ومصحح وجهك وجاي هنايا باش نمشي على خلاها انا. ايه، تعرف فيها. وشكون المسؤول الاول اللي يعطيكم الاذن في هذه الامور هذه؟ ها انت. صح سيدي، انت شكون شاورت؟ حاج ابراهيم. اما تروح للحاج ابراهيم. وكيف الحاج ابراهيم يقول له روح عند السي مخلوف وانت تقول له روح عند الحاج ابراهيم، دوك انا كيفاه ندير؟ وذوق نقصلو قدامك. علمو علمو. نعم نعم. بقسم بقسم. استنى تجي الطونه ولا مد ها؟ الطونه لا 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 لا، نتحدث معاه. الو، فوت لي الحاج ابراهيم. دبر روسكم، انا كيف تجيني؟ هاي ماخذه عندي هنا تاع كيفاش؟ راح يسقى قهوة ربحت. اسمع، فركتوا عليه في السماء في الارض، جيبوه لي هنا. 22 مليون قرط. اطلق، خلينا نعلموا الراجل من بعد نتفاهموا. الو حاج ابراهيم، اوكي، اعطيني ها. وشنو هي القضية نتاع 22 مليون اللي درتوها قرط ولا واش؟ ما لا بالكش، خاطر انا عندي ال dossier كله عندي هنا complet هنا. ما باش انت بس انا ما تقطعش. هات لي تاع ال dossier تاع ال logement. ها ها. هذه ما تكتب logement يا محمد تاع القطاع الارضية. ها. ايوا شوف القضية نتاع مدام دليلي، هذا قداه من قطعه ارض عطيتوها لها؟ عطيتوها وحده. انا دوك نعلمك باللي عطيتوها اكثر من وحده، خاطر انا الدليل راهو عندي هنا. شوف، اولتها مدام دليله وحده، مدام دليله اثنين، كان الدكتورة هذه يا محمد اعطيني البقية. ثالثتها مدام دليله، ومدام دليله ربعه. وقال لكم رب العالمين، يعني انتم الناس راهي تسكن في القيران وعاطين اربع اراضي، يعني عاجبكم هذا الحال؟ اربع اراضي المدام دليله هذه نتاعك. خليني نهضر العقل، خليني نهضر. كيفاش هذا تروح تسربي انت الاراضي الجهة الظهراويه كل روح تربيتها رزق بيك؟ شنو هي؟ ها؟ تتخشش ولا اقعد؟ هذا هو. ما تقول ما ميرت عليك، هيا دابا راك مولاها في هاد la mairie هذه. إن هذه بركة الحمد، خلينا نروح. خلينا والله غير خلينا tranquille. هذه شكون السنيك الثاني هذه؟ هذه تاع ال sonde اللي طردقت هذه البارح. تطرطق ولا تتخرج عليكم كاع؟ انا واش عندي ندير لكم انا؟ ولا يسني هذه؟ روح لابراهيم يسني لك. ما تزيدش والله غير يصلح الحمد ديك. والله الناظور تاعك. انت عطيتوني روح روح اعطينا 120 مليون قرط. لا كل ما تهلوا دليله.